في هذا الحفل، حفل علمي وكذلك حفل المسؤولية، لأننا سنكون إن شاء الله بصدد تعيين المسؤولين على هذه المؤسسات التي أعطت الكثير لهذه الجهة، ونتمنى إن شاء الله أن تعطي المزيد، لأن العلم دائما نقول هل من مزيد. وسأخاطب الشباب لأقول لهم: أنتم تنتمون لحضارة عريقة، أنتم تنتمون لأول جامعة في العالم، أنتم تنتمون لثقافة وحضارة امتدت إلى أعماق إفريقيا بل إلى أعماق أوروبا، أنتم تنتمون إلى بلد كانت عملته بمثابة الدولار هذا اليوم، حضارة بنيت عبر العصور ويمكن أن تفتخر بهذه الحضارة. الكثير من الشباب لا يعلم وربما قد نسي أن أول جامعة في العالم بنيت بالمغرب في فاس سنة 859 من طرف امرأة فاطمة الفهرية. وآنذاك حتى القرن الرابع عشر في أوروبا كان التساؤل: هل المرأة فيها روح؟ في القرن الرابع عشر أتكلم بنية الجامعة من طرف امرأة في القرن التاسع، وفي القرن الرابع عشر لا زال من يتساءل: هل المرأة فيها روح؟ هذه بلد حضارة. في هذه الجامعة درس سيلفستر اثنين أول بابا حقيقي من سنة 996 إلى سنة 1000. أول دكتورة في الطب كانوا يسمى ذاك الإجازة في البيطرة وصل إلينا سنة 1207 ميلادية. ابن ميمون كان يهودي وكان يدرس باللغة العربية، لأن لغة العلم آنذاك كانت اللغة العربية. وزرت بريطانيا مؤخرا، هناك كنائس لا زالت مكتوبة عليها كلمات باللغة العربية. إذن أقول على الشباب المغربي أن تكون له الثقة في نفسه، وأنه ينتمي لحضارة عريقة، وأنه يمكن من جديد أن يبني حضارة كبيرة، لأن إذا حضرت الثقة وحضرت الإرادة يمكن للمغرب أن يخلق المعجزات كما خلقها سابقا. ولشبابنا اليوم أقول: حضوركم اليوم غير مرتبط لا بجاه ولا باسم آبائكم ولا مرتبط فقط بقدرتكم على التعلم وبقدرتكم على الأداء داخل الجامعة. أتى بكم العلم ولم يأتي بكم أحد آخر. وأريد بهذه المناسبة أن أهنئ بعض الآباء الحاضرين الذين سهروا على تربية أبنائهم، لأن ربما تضحية الآباء أكثر بكثير من تضحية الشباب. وأقول هذه كذلك خاصية المغاربة، خاصية العائلة المغربية. العائلة المغربية بجانب أبنائها بغض النظر عن السن. من يعرف المجتمعات أخرى فعندما يصل الابن أو البنت إلى 18 سنة قد يخرج الابن من البيت أو البنت وقد يسعى إلى إيجاد كيف يمول من طرف الأبناء أو مؤسسات أخرى. إذن العائلة المغربية لا زالت والحمد لله متماسكة وتضحي من أجل أبنائها وخاصة من أجل العلم. العائلات المغربية تؤدي مصارف كبيرة. والله عندما نتكلم مع الأوروبيين كيف يمكن لعائلة أن ترسل أبنائها إلى كندا أو فرنسا أو وتؤدي والابن في سنه يتجاوز 20 سنة. هذا هو المغرب، هذه الصورة الحقيقية للمغرب. إذن أريد كذلك أن أهنئ الأساتذة الذين سهروا على تربية هؤلاء الأبناء، لأن الأستاذ المغربي أقول يضحي فهو مجاهد.
عندما نرى جامعات الدول التي نحن بصدد التنافس معها، وزرت مؤخرا جامعة بطوكيو بها 30,000 طالب و3000 أستاذ، أي أستاذ لكل 10 طلبة. لدينا في المغرب أقل من 15,000 أستاذ وحوالي 610,000 طالب. إذن لا زلنا دون الحد الأدنى على مستوى الجامعي. كوريا كان بها 216,000 أستاذ سنة 2010 وبها 3.5 مليون طالب. إيران بها 5 ملايين طلبة، أي أن الجامعة تجر المجتمع نحو مجتمع المعرفة. ليس الدبلوم هو المهم، هو الرقي بالمجتمع المغربي إلى مجتمع المعرفة. لو كان لنا سبيل إلى أن يكون كل مغربي له إجازة على الأقل لانتقل المغرب من مستوى إلى مستوى آخر. إذن الجامعة لا تكون فقط للشغل، نعم تكون للشغل، ولكن دورها تثقيف المجتمع، فرض المجتمع المعرفة، عوض أن تفرض الشريحة الجاهلة يعني ثقافة على المجتمع. العلماء والمجتمع المعرفة هو الذي يجب أن يفرض ثقافته على المجتمع. في سويسرا مات آخر أمي في السبعينات، لا زال مع الأسف ربما يزداد بالمغرب. إذن هناك هو بيننا كبير وبين الآخرين، لأن في إطار العولمة التنافسية تنافسية المجتمعات. الطالب المغربي يتنافس مع الطالب الياباني، الأستاذ المغربي مع الأستاذ الفرنسي والألماني، الوزير المغربي مع الوزير الأمريكي. هذه هي المنافسة. لا بد إذن أن نقول نحن نخوض معركة حربا جديدة في إطار التنافسية. الشغل مرتبط بقدرة المغاربة على التنافسية، الشغل مرتبط بالقدرة على التحكم في العلم، الشغل مرتبط بالبحث العلمي. إذا أردنا فعلا أن نجد سبيلا إلى أن نتموقع في موقع مشرف، لا بد إذن من أن نقول السبيل الوحيد هو العمل، السبيل الوحيد هو التضحية. ولكن الآن لا أحد إلا القليل يريد أن يضحي. إصلاحات مرة لا بد منها، إصلاحات لا بد منها إذا أردنا فعلا أن يكون هناك استمرارية. هناك دول كثيرة لم تقم بالإصلاحات بما فيها الدول الأوروبية، الآن تؤدي الثمن بما فيها فرنسا، إسبانيا، اليونان وغيرها. وبالنسبة للشباب نقول فعلا هناك بطالة، ولكن أعطوني بلد في ظل الأزمة ليست فيه بطالة. إسبانيا 57% من حاملي الشهادات عاطلون، 35% في إيطاليا، 25% في فرنسا. في ظل الأزمة الاقتصادية هناك بطالة، ولكن رغم هذه الأزمة المغرب هو البلد الوحيد أعطوني بلد واحد أوروبي أو حول البحر الأبيض المتوسط حقق نموا يتجاوز 4%، ولا بلد واحد. رغم الأزمة، رغم ضعف الإمكانيات، الحمد لله المغرب يمكن بالنسبة للدول الأوروبية، عندما نقول الدول الأوروبية المغرب تجاوز 4% سنة 2013، يعني هناك اندهاش. إذن بلدكم بلد مستقر، بلد سمعته تتجاوز أوروبا إلى أمريكا. والله كنت مؤخرا في ماساتشوستس وتكلم الأساتذة الجامعيون عن المغرب، دهشت من كلامهم بالوصفة التي وصفوا بها المغرب. المغرب أقول بلد مستقر، بلد منفتح، بل بلد الاعتدال. قلنا للأوروبيين عندما هرب اليهود من إسبانيا أين ذهبوا؟ إلى المغرب، وكانوا دولة داخل الدولة. إذن المغرب منفتح عبر الزمان، ولا يمكن أن ينعت المغرب بالتطرف.
تنقول لهم عندنا في لجان، لأن إذا قلنا ابن ميمون كان يدرس في القرويين، هذه قمة الاعتدال. بريطانيا لم تسمح بدخول اليهود إلى بريطانيا حتى القرن السادس عشر. لماذا؟ لأنها كانت تحتاج إلى اليهود الذين كانوا يعيشون بإسبانيا والبرتغال بسبب علمهم، لأن العلم كان في الأندلس وكان في محيط الأندلس. إذا نقول من هذا المنطلق لدينا في تاريخنا وفي حاضرنا كل طاقات إذا أردنا فعلا أن نسير نحو التحكم في التكنولوجيا. وبذكر التحكم في التكنولوجيا أقول لم تكن هناك ولا سابقة واحدة في تاريخ المغرب أن خصص الموارد المالية التي خصصناها للبحث العلمي. هناك تم عرض بالنسبة للبحوث في البحث العلمي بقيمة 420 مليون درهم، والأيام المقبلة سنوقع كذلك اتفاقية سنصرف 120 مليون درهم زائدة، هي 540 مليون درهم، 54 مليار سنتيم للبحث العلمي للجامعات، لأننا نريد أن نتحكم في التكنولوجيا. وهناك ربط الجامعات المغربية بالجامعات الأجنبية. وفي هذه العروض الغريب جامعات أجنبية شاركت في العروض المغربية، ليست الجامعات من محيطنا إلا تونس ومالي، الولايات المتحدة، كندا، سويسرا، السويد، ألمانيا، بريزيل، فرنسا وإسبانيا، الهند. 17 دولة من الخارج شاركت مع الجامعات المغربية في البحوث التي نحن نفرضها. سابقا البحوث تفرض علينا ونشارك فيها بتمويل مغربي، الآن نختار المجالات التي نريد أن نجري فيها البحث والطرف الآخر يساعد المغرب. أكثر من هذا هناك تشبيك بالجامعات واستقطاب جامعات كبيرة. MIT عندما نقول للأوروبيين أن جامعة MIT ماساتشوستس انستيتيوت سيكون لها فرع المغرب لا يثقون. بن قرير سيكون جامعة محمد السادس بوليتكنيك. فاس جامعة الأورو المتوسطية، وهذا مشروع ملكي منذ 2010. الآن الحمد لله طورنا هذا المشروع، ستشارك فيه مدارس المهندسين لزينسا من فرنسا، بوليتكنيك توران، بوليتكنيك ميلان، لونيفرسيتي برشلونة، لونيفرسيتي كارتاجين، لونيفرسيتي بورتو، ومفتوح ل 30 جنسية خاصة الأفارقة، وحتى الأوروبيون سيأتون لمتابعة دراستهم بالمغرب. قد يستغرب الإنسان كيف سيأتي أوروبي ليدرس نعم، بعد سنة أو سنتين سيكون أوروبيون يدرسون بالمغرب. لدينا معهد اللوجستيك في تطوان كذلك بالتعاون مع جامعة فرنسا وبدعم من ألستون، كذلك مفتوح على الدول الأورو متوسط. التشبيك ونفس المجالات التي يجري فيها البحث العلمي عند الآخر لا بد أن يجري داخل المغرب. إذا أردنا فعلا أن نكون على الأقل أن لا تتسع الهوة بيننا وبينهم. والمغرب له كذلك طموح خاصة بعد الزيارة الملكية لإفريقيا أن يكون إن شاء الله قاطرة حتى لهذه الدول وقنطرة نحو هذه الدول. الشراكة مع الدول الإفريقية بالنسبة لأوروبا ستمر عبر المغرب، عبر الجامعات المغربية. إذن علينا أن نحضر أنفسنا لتصور جديد وأن نخرج من نوع من الغلاق على الذات إذا أردنا فعلا أن ننخرط وأن نكون مؤثرين فيما يجري من حولنا. المغرب الآن قبلة لا يكاد يمر شهر دون أن نستقبل مسؤولين عن جامعات إما أوروبية إما أمريكية تريد التعاون مع المغرب. الآن نحن بصدد التعاون مع الحكومات. عندما أتكلم عن الجامعة الأورو متوسطية مع الحكومات الأوروبية كلها
دعم من هذه الحكومات ليس لسواد أعين المغاربة، بل لأن المغرب هو البلد الوحيد المستقر في هذه المنطقة، وتأثير على المستوى الإفريقي سيكون عبر المغرب. وكذلك البحث العلمي لتطوير الإنتاج واستقطاب الاستثمارات. إذا أردت أن تستقطب المستثمر الإسباني لا بد أن تكون بالثقافة الإسبانية بالمفهوم التقني وباللغة الإسبانية. تريد أن تستقطب اليابانيين لا بد للشاب المغربي أن يتكلم اليابانية. تريد الصينية لا بد أن نتكلم الصينية. إذا أردنا فعلا أن نستقطب الاستثمارات، وهذا هو السبيل. والحمد لله الكثير يريد التعاون معه بما فيه اليابان. كنت في اليابان وهناك اتفاق ليكون معهد مغربي ياباني للتكوين وللبحث. حتى اليابان، لأن هناك استثمارات يابانية بالمغرب ويريدون استثمار في المغرب. إذا عندما نتكلم أن هناك جامعات تريد أن تأتي إلى المغرب أو تعاون هذه البلدان مع المغرب، لأن لهم كذلك مصالح. لدينا مصالح ولهم مصالح، وين هذه مصالح مشتركة. وبهذا سنتمكن من جلب الاستثمارات وتوفير الشغل، لأن أهم عنصر هو توفير الشغل للشباب. نكون شبابنا، ولكن المحيط الاقتصادي إذا لم يكن فيه استثمارات من الصعب جدا إيجاد فرص الشغل، ولا يمكن لأي دولة كيفما كانت أن توفر الشغل لشبابها داخل الإدارة. سويسرا كلهم قارين، واش غادي يمشيو كلشي للإدارة؟ سويسرا، على ذكر سويسرا، 2 من كل 3 الشباب التكوين المهني، واحد اللي تيستمر، لأن المقاولات في حاجة إلى تقنيين. شحال من مهندسات المقاولات هذه في المعايير الدولية؟ مهندس يؤطر بين 5 إلى 10 تقنيين، كل 10 تقنيين مهندس واحد. في المغرب عندنا 2 تقنيين مهندس. العجز على مستوى التقنيين. الآن هناك مجالات جديدة ستفتح، مثلا في مجال الطيران. هذا الأسبوع كان عندي اجتماع مع صفرة، غادي نشوف التخصصات كلها الموجودة في الطيران، وغادي نكونوا الشباب ديالنا في الطيران. لأن جماعة مديري المدارس المهندسين في الدار البيضاء كاين اللي ما تتعارفش مع الآخر وتيديروا لي نفس التخصصات، ولاو المهندسين عاطلين، وحنا محتاجين تخصصات جديدة. أنا أعطيكم مثال. عندنا مغربي خدا جائزة في البطاريات بالليثيوم في الولايات المتحدة. قبلنا غادي نفتحوا ماستر في التخصص. تخصصات المغرب في حاجة إلى تخصصات كثيرة، ولكن إلا مشينا للكليات ديالنا، كليات العلوم نفس الشعب، نفس التخصصات، كلية الأدب نفس الشعب في المغرب كله. اللي كيتخرج من وجدة بحال اللي كيتخرج من أكادير بحال اللي كيتخرج من طنجة. إذا لابد من مراجعة الجامعة المغربية وإعادة هيكلتها، لأن مرات من 2001 عمرت الجامعة المغربية، الآن في أمس الحاجة إلى إعادة النظر في التخصصات وإعادة هيكلة الجامعة، لأن لابد أن ننخرط فيما يجري من حولنا. لابد أن تكون هناك الكتلة الحارجة في كل تخصص. إذا لم تكن لديك كتلة حارجة فلا يمكن أن تسير الآخر. إذا نحن بصدد إعادة النظر في هذه الإشكاليات. والشباب بالنسبة للطلبة، أكبر استثمار يجب أن يكون هو في الشباب، أكبر استثمار. ولكن إيجاد المنح مرتبط بإيجاد موارد. إحنا بغينا نعطيو المنح للشباب ديالنا، ولا المرأة المطلقة عندها أولاد، ولا الأرملة، ولا المعاق، لابد تاخذ الموارد من شي جهة. كذلك إصلاح صندوق المقاصة، إصلاح صندوق التقاعد، هذه إصلاحات لا مفر منها. إذا الحمد لله هناك وعي من طرف المجتمع ومن طرف الشباب أن مرحلة إصلاحات، مرحلة تنافسية
ولي اليقين أننا سننجح في إطار هذه التنافسية العالمية. وقبل أن أنهي كلمتي هذه أريد أن أهنئ السادة المدير والعمداء الذين تم انتقائهم من طرف اللجان، وكذلك أن أشكر العمداء أو المدراء الذين أعطوا الكثير لهذه المؤسسات. علي السعمام أنت من جيل هرمنا شنو اسمك ياك السعمام شحال هذا شهور ياك التعيين ديالك. إذا نريد أن نهنئه ولو متأخرين على كون اللجنة، لأن ماشي الوزير. الوزير كيعطيو 3 كياخذ واحد من 3، ولكن اللجنة هي اللي عملت الثقة بعد. أولا السعمام كنعرفو منذ زمان واشتغلنا كثير. إذا أريد أن أهنئه على هذا التعيين ولي الثقة الكاملة إن شاء الله أن هذه المدرسة ستعطي الطاقات اللازمة لتنفيذها. وأتمنى أن يتم فتح تخصص خبراء في المحاسبة les experts comptables، لأن في المغرب الآن مؤسسة واحدة اللي كتعطي الاكسبرتيز في الدار البيضاء 400 واحد اللي كاين في الأردن. إذا كان شي واحد اكسبير كونتابل في المغرب كاين 19000 حاجة في المغرب. عندنا لي توبوغراف 13 أستاذ اللي كيدرسوا التوبوغراف في المغرب. هناك مجالات حاجة المغرب كبيرة جدا للمهندسين المعماريين. الخميسات ما فيهاش مهندسين معماريين. الجامعات المحلية الجامعات ما فيهاش مهندسين معماريين، ورغم ذلك عندنا بطالة. إذا فرق شاسع بين التكوينات وبين حاجيات المجتمع. إذا بعد استعمامه شكرا اللي هو التحقيق بالعمل. ولا نريد أن نشكر السي جمال الدين الدرقاوي على الذي كان على رأس يا تبارك الله عليك. لا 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 من خدمات هذه الكلية. وباسمكم جميعا نشكره على أدائه، وكذلك باسمكم جميعا نرحب بالسيد حمد عدو الذي عين عميدا خلفا السي جمال الدين الدرقاوي، ونتمنى له التوفيق. وهؤلاء العمداء والمديرين الذين سيعينون المطلوب الرجاء منهم، وإلا بأول يوم ستكون له مشاكل داخل مؤسسته. إذن الماضي ماضي وعلينا أن نرى إلى المستقبل. إذن هذه الوصية عامة لنا كلنا. وعلى مستوى كلية الآداب دير كسيد محمد كلية الآداب والعلوم الإنسانية بوجدة، العميد المعين هو نور الدين المودن. وانا تعرفكم الناس بعدا ولا لا؟ هو نقدر نشوفوك السي عمام، واخا انت راك ديما يشوفوك الناس بعدا. السي حمد عدو مالك هنا ميتا كتخ زياد من دروك اجي قدامي نشوف. لأن كاين اللي غادي يطلع على الفوق باش يشوف. ولي يعني. كذلك بهذه المناسبة نمر إلى مدير المدرسة العليا للتكنولوجيا كذلك وجدة، المديرة السابقة وكانت أمامي هنايا. إذن الجميع يعترف بأدائك على رأس هذه المؤسسة. وإلى يومنا هذا كل الحالات التي اختارت امرأة من بين الثلاث إلا وعينت المرأة. لأن عددهم قليل وما غاديش يعجب الحال شي بعض ولا شي بس على أي حال. على
مستوى إذن كلية الآداب السي نور الدين المؤذن. أنا توصيتي على مستوى هذه المؤسسة لا يجب بتاتا وعلينا أن نغير الصورة التي عند المجتمع على هذه المؤسسة كلية الآداب. آخر من يفكر كلية الآداب هو من لم يجد منفذا إلى المؤسسة الأخرى. وكلية الآداب أبناؤها وبناتها هم الذين يؤثروا المجتمع. معذرة لأصحاب التقنيين اللي غادي يدخل المختبر اللي غادي يشتغل، ولكن الفلاسفة والشعراء والأنثروبولوجيين والجغرافيين هذا هما اللي تيأثروا في المجتمع، وإلا غادي ياخذوا من الآخرين دراسات وغيرها، وإلا أنت غتكون خبير ويديه لك الآخر. باش تحافظ عليه خاص فعلا كلية الآداب تقوم بالدور ديالها، ومستقبلا إن شاء الله البرامج داخل كلية الطب وكلية العلوم غتكون مواد كيعطيوها الأساتذة ديال كلية الآداب، منها السوسيولوجيا الأنثروبولوجيا وغيره. الدراسات مازال ما درناهمش، خاص من المفروض اللي وصل البكالوريا ملقح، ولكن على الأقل خاص يكون تعاون بين كلية الطب والمدارس المهندسين مع كلية العلوم حتى يحسوا بروفسهم أن فعلا ماشي على هامش المجتمع، بل هما اللي في عمق المجتمع. إذا السي نور الدين لابد من إعطاء إشعاع كبير، وكذلك التخصصات التي تدرس في كلية الآداب والتقنيات الحديثة لابد أن تدخل إلى كلية الآداب حتى ربما يغير الصورة. كذلك خريجي هذه الكليات أن يجدوا منفذا للشغل، لأن مع الأسف ما يعطى إلى حد الآن ربما لا يناسب. إذن شيئا ما إدخال التكنولوجيات في كل التخصصات. اللغات الأجنبية هناك حاجيات كبيرة على مستوى اللغات الأجنبية، إلى حد الآن ليس لدينا دكاترة في السوق في الإنجليزية والفرنسية، ما عندناش دكاترة. أكثر من هذا ما عندناش دكاترة في التسويق في الماركتينغ، ما عندناش دكاترة في الجيستيون. لا أتكلم عن تخصصات في الطب أعطينا مناصب مالية لأكادير وطنجة ما لقاوش التخصصات. تنقل الطلبة المتميزين أمامكم فرص بالنسبة للبحث العلمي، بالنسبة لتحضير الدكتوراه تنقل 70% من الطلبة اللي كيوجدوا الدكتوراه عندهم منح، 50% من أصحاب الماستر. هادشي ماشي الدولة كتخلصو، هذا الشعب كيخلص، الدولة ماشي الوزير اللي كيخلص من جيبو، هذه الضرائب المواطنين. إذا كنقولوا الطالب الممتاز الآن كاين منح ديال التميز ديال 3000 درهم للشهر، طوال 5 سنوات اللي الطالب كيحضر فيها الدكتوراه. وحنا محتاجين المتميزين هما اللي يحضروا الدكتوراه، لان غدا هما اللي غادي يقريو ولاد الشعب، ماشي واحد ضعيف غدا يجي يدرس لي. هذا نداء بالنسبه للشباب انهم فعلا يحضروا الدكتوراه وما تفكروش في البطاله. قلت لكم اليوم شيء وغدا شيء اخر. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمه الله.